سوف نطرح عليكم بعض الأسئلة. ما الفصل التي تمثلها في الصورة؟ فصل الشتاء. كيف ترى الأشجار في الصورة؟ جردة وتعصف بها الرياح. ما الفصل الذي تمثله في الصورة؟ فصل الربيع. كيف صف الطبيعة كما تراها في الصورة؟ إن الطبيعة متلونة بألوان والأعشاب والزهور رائعة. ما الفصل الذي تمثله الصورة؟ فصل الخريف. كيف تبدو المشمس في الصورة؟ إنه غير مشمس لأنه هو فصل الخريف وفقط تتساقط الأوراق. ماذا يظهر على الأشجار؟ أوراق صفراء تتساقط. ما الفصل الذي يمثله في الصورة؟ فصل الصيف. ما لون الأوراق التي تبدو على الأشجار؟ إن الألوان هي الخضراء. وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درس من الطبيعة. طلب حكيم إلى أبنائه تأمل الطبيعة في إحدى الغابات. ذهب الابن الأول في فصل الشتاء، وذهب الثاني في فصل الربيع، وذهب الثالث في فصل الصيف، وذهب الأخير في فصل الخريف. ثم جمع الأب أبنائه وطلب إليهم وصف ما شاهدوا. قال الأول: كانت فروع الأشجار جرداء خالية من المظاهر الحياة وتعصف بها الرياح. قال الثاني: هذا غير صحيح، لقد كانت الغابة مكسوة باللون الأخضر مع مزيج من الألوان للزهور، وهذا أجمل منظر رأيته في حياتي. وقال الثالث: أنت تبالغ، لقد جفت الأعشاب واختفت الأزهار، إلا أن الأشجار كانت محملة بالثمار المتنوعة. قال الرابع: ما الذي تقولوه؟ بل كانت الأشجار باهية اللون وخالية من الثمار وأوراقها الصفراء تغطي أرض الغابة. ابتسم الأب وقال: يا أبنائي، كل منكم رأى الغابة في فصل واحد ولم يرها في سائر الفصول، فاختلفت آراؤكم. لكي نحكم على الأشياء لابد من رؤيتها في ظروف متعددة وأحوال متبينة. وشكرا.